اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. فيديو النهارده معانا شاحن متعدد، كنت بشحن بيه بطاريه 12 فولت على ال 15 فولت، ورجعت لقيت الباور فاصل والبطاريه مش مشحونه. الشاحن ده انا بشحن بيه من اكتر من 10 سنين تقريبا، وشغال معايا كويس جدا وانا معتز بيه. هو نوع طبعا صيني عادي جدا، ولكن يعني عمره الافتراضي معايا بسم الله ما شاء الله طويل، وبالتالي انا بعتز بيه جدا. الشاحن مش مخرج باور خالص. جرب. زي ما حضراتكم شايفين 0 فولت، مفيش اي جهد خارج ومفيش اي ليد مضيء. انا ما كنتش موجود اثناء احتراق الباور او فصل الباور، وبالتالي انا معرفش اذا كان في صوت حدث ده يدل على شيء عطل معين، ولكن انا ما كنتش موجود. فهنفك مع بعض الشاحن ونشوف العيب ونتتبع العطل، وان شاء الله نصل للمشكلة ونحلها باذن الله. تابعونا بعد الفاصل. قبل اي حاجة اجراء معتاد، نشوف الجهد بال 400 فولت، نشوف الجهد على المكثف. طبعا لو مش عارف مكان المكثف مباشرة تقيس من طرفين البريدج ريكتيفاير. المكثف مفرغ، مفيش اي جهد على المكثف، لان طرفين البريدج ريكتيفاير موجب وسالب موصلين بالمكثف الكبير مباشرة، وغالبا الطرف ده، وهنا في جامبر بالطرف التاني ده، دول طرفين المكثف. فطبعا بيكون هما طرفين موجب وسالب البريدج ريكتيفاير، فكده مفيش اي جهد على المكثف، وبالتالي نقدر نشتغل بامان في الجهاز. طيب هنخرج الباور، نفحص الباور بالنظر كده، هل في اي احتراق او اي تفحم في قطعة معينة. مبدئيا انا مش شايف اي تفحم او ريحة احتراق لقطع الكترونية، الريحة الشهيرة. مبدئيا انا مش شايف اي احتراق، حتى المكثفات سليمة. لازم نفحص البريدج دايود والفيوز، وغالبا لما بيكون الباور سليم بالشكل ده بيكون البريدج دايود والفيوز الاتنين سلام، لان مفيش اي شورت حدث في الجهاز، وبالتالي ممكن يكونوا سلام. طيب ايه المشكلة؟ ممكن تكون اي قطعة الكترونية فاصلة، او تلف في الاي سي الاوسيليتور، ممكن يحدث فيه تلف فما يخرجش اوت بوت ويكون سليم زي ما حضراتكم شايفين. طيب تعالوا مع بعض نشوف على وضع الصافرة. هنشوف طرفين الفيوز سليم زي ما قلت لحضراتكم، مفيش تفحم، اذا احتمال كبير يكون الفيوز سليم، وبالفعل الفيوز سليم. تعالوا نشوف البريدج ريكتيفاير على وضع الدايود. تمام، البريدج ريكتيفاير تمام. طيب اذا في كده باور المفروض داخل للمكثف، وهيكون عليه 300 فولت. هنشوف الان تي سي، المفروض قيمتها في حدود ال5 اوم. تمام، اذا في الحالة دي لازم يكون في جهد على المكثف، فهنضطر دلوقتي نشتغل على الباور. هنوصل الباور وناخد لبالنا نوصل على سيريا. لو حد سأل احنا ليه هنشتغل على سيريا، ما احنا وصلنا الجهاز وما لقيناش فيه شورت، فعادي نشغل على الباور المباشر. الفكرة ان ممكن بالخطأ البروب المالتيميتر يحصل تماس مع طرفين باور، وبالتالي تتلف حاجة في الجهاز. السيريا ممكن تحمي الباور في حال الخطأ وتوصيل اي طرفين مع بعض، فالجهاز بدل ما يكون فيه مشكلة بسيطة انت هتزود المشكلة. فطبعا بلمبة السيريا بنتلافى المشكلة دي. هنوصل كده، وصلنا. طبعا دلوقتي مفيش
اختبار صافرة. كل الشغل هيكون على الجهد 400 فولت. طيب نشوف الجهد على المكثف 307 فولت. اذا في جهد داخل للمكثف. اذا المشكلة بتاعتنا تنحصر في الموسفيت واي سي الباور. طيب انا محتاج اشوف اي سي الباور ونشوف الجهد على مكثف اي سي الباور. مكثف اي سي الباور اهو، الطرفين دول لو مفيش جهد اذا في مشكلة في تغذية الاي سي. هنا السالب والموجب 8.5 فولت. دي مشكلة لان 8.5 فولت جهد مناسب لعمل ستارت. هو المفروض بيكون 12 فولت، من 12 ل 15 فولت. فالجهد عندنا هنا موجود ولكن جهد منخفض. ممكن يكون احتراق في اي مكون من مكونات دايرة الاي سي والموسفت. طيب هنشيل السيريا. تعالوا مع بعض نشوف الموسفت. الموسفت على وضع الصافرة هنتتبع مسار اوتبوت الاي سي. اوتبوت الاي سي هتظهر معاكم بالنات الاي سي بيكون الاوتبوت. وعلى وضع الصافرة اهو هنشوف مع بعض المقاومة اللي بتوصل اشارة الاي سي او البي دبليو ام، ونشوف هل هي واصلة فعلا للموسفت ولا لا. لان لو مش واصلة للموسفت الموسفت مش هيشتغل، وبالتالي المحول مش هيخرج باور يشحن المكثف. لان عارفين في ملف مساعد او ملف تغذية الاي سي ده بيكون ملف خاص، الجهد بتاعه بيخرج لشحن المكثف والمكثف بيغذي الاي سي. فممكن يكون الجهد اللي على المكثف، الجهد اللي على الاي سي ده جهد ستارت اب فقط. لذلك هو 8.5 فولت بداية تشغيل الاي سي، والمفروض عند تشغيل الباور بيصل ل 12 فولت او 15 فولت. فلو الموسفت ما وصلتلوش البي دبليو ام مش هيشغل المحول، والمحول مش هيشحن المكثف ومش هيخرج تيار لتشغيل الاي سي. ده اللي اتوقعه. فهنا الاوتبوت متصل بالمقاومه دي. المقاومه دي المفروض ان هي 33 اوم مظبوط، المقاومه سليمه. ومن المقاومه هنشوف جيت الموسفت هل متصله بشكل مباشر ولا في قطعتين فعلا متصله بشكل مباشر مع جيت الموسفت. وبالتالي كده عرفنا نتتبع او نختبر اتصال الموسفت بالاي سي. طيب تعالوا نشوف الاي سي ممكن يكون فاصل او في مشكله. على وضع الدايود هنا الجيت والدرين والسورس. الدرين والسورس هنا هيكون في قراءة دايود. طيب في الاتجاه العكسي مش هيعطي قراءة، ده الطبيعي. تمام. طيب اتصال الدرين بالموجب، هنا الموجب وضع الصافرة، الموجب ده السالب ده الموجب مظبوط. الدرين متصل بالموجب من خلال ملف المحول. طيب السورس متصل بالسالب من خلال مقاومة استشعار تيار. مفيش اتصال. مقاومة استشعار التيار هل هي ضربة؟ طيب نقيس المقاومة. المقاومة بتكون أقل من الواحد أوم. المفروض بتاعة الصافرة طبعا مقاومة استشعار التيار دي، لأنها بتكون في كل الشواحن حتى الشواحن الضعيفة بتكون أقل من 10 أوم، فلازم تعطي صافرة في أي حال من الأحوال. هنا مفيش أي صافرة، إذا مقاومة استشعار التيار محترقة، أو ممكن القيمة بتاعتها عالية
ولكن لو قيمتها ارتفعت او محترقة جزئيا الجهاز بيشتغل، وعند التحميل بيفصل. انما هنا اهو حتى ال 400 اوم مفيش، اذا المقاومة فاصلة تمام. طيب هنشيل المقاومة دي ونشوف على ما المكوة تسخن. نشوف كده باختصار للي احنا عملناه. اختبرنا القطع المسؤولة عن دخل الباور، الفيوز والان تي سي والبريدج دايود على وضع الصافرة، ده قبل توصيل الباور. عند التأكد من سلامة قطع الدخل وصلنا باور وتأكدنا ان في جهد على المكثف 300 او 310. بعد التأكد من الجهد على المكثف توجهنا لاختبار الجهد على مكثف باور الاي سي، والمكثف فعلا لقينا عليه باور 8.5 فولت. 8.5 فولت دي كافيه لبدء تشغيل الاي سي، ولكن المفروض الطبيعي هنلاقي من 12 ل 15 فولت، ولكن ده في حال تشغيل المسفت وتشغيل الباور، لان الباور هيغذي او يشحن المكثف بتيار اعلى، وبالتالي هيرتفع الجهد لل 12 او ال 15 فولت. فحاليا المحول مش شغال والمسفت مش شغال. اختبرنا توصيل اوت بوت الاي سي مع جيت المسفت، ولقينا المسار سليم من خلال مقاومه 33 اوم. اذا الاي سي مش مخرج بي دبليو ام او المسفت ضارب. اختبرنا المسفت وهو ده الاسهل، فلقينا المسفت سليم، ولكن المسار بتاع السورس او الارضي مش واصل، وده بيكون موصل من خلال المقاومه دي، مقاومه استشعار تيار. عند مرور تيار عالي في المسفت بيرتفع الجهد على المقاومه دي، وبيرسل اشاره للاي سي ان الجهد ارتفع على المقاومه، وبالتالي ده دليل على مرور تيار عالي او شورت، وبالتالي الاي سي في نفس اللحظه بيوقف البي دبليو ام، وبالتالي بيحافظ على الباور. طيب المقاومه دي اثنيها فاصله او محترقه، هنخرجها من الجهاز، طبعا لازم نستبدلها. انا سخنت على طرف واحد من المقاومه وشلته، لقيت المقاومه طلعت معايا، فمش عارف اللحام كان فاكك او حاجه زي كده. احنا فكينا الطرف ده، اللحام عن الطرف ده اتسحب معايا على طول، فانا شاكك ان يكون بسبب سخونه، لان عند شحن البطاريات الباور بيسخن جامد. طبعا انا بظبط التيار من خلال المقاومه، يعني حد يقول لي ده ما ينفعش في شحن البطاريات، احنا خدنا فيديو قبل كده ازاي السويتش مود باور سبلاي تشحن بيه بطاريات من خلال تحديد تيار الشحن بواسطه مقاومه حراريه. فالفيديو ده ممكن اسيبه لكم في الوصف، عشان ممكن حد يقول ده مش مصمم لشحن بطاريات، وانا بشحن بيه من 10 سنين يعني بالطريقه دي. طالما ان ما بيزيدش تيار الشحن عن التيار الطبيعي للباور، مفيش اي مشكله في شحن البطاريات بالانواع دي من الباور، وتحديد التيار بيكون من خلال المقاومه زي ما قلنا. طيب الباور ممكن يسخن مع فتره الشحن الطويله 3 ساعات او 4 ساعات. المقاومه اعتقد كانت فاصله، فتعالوا مع بعض نقيس قيمه المقاومه كده وهي خارج البورده. لو المقاومة فاصلة هنستبدلها، لو مش فاصلة يبقى اللحام ما كانش ثابت او اللحام كان فاكك. شوف مع بعض، فعلا 6/10. اعتقد المفروض تكون اقل من كده، دي 3.3، ولكن في مقاومة للكابلات، لا المقاومة هنا صفر معايا، اذا المفروض تكون اقل من كده. قيمة المقاومة لو متغيرة على المالتي ميتر اذا فيها مشكلة للمقاومة. شوف مع بعض، كده مظبوط، 3.3، قاري معانا 4/10، فمش فارقة كتير يعني. تمام، اذا المقاومة كده سليمة، ولكن المشكلة كانت في اللحامات. طيب هنرجع المقاومة مكانها ونتأكد من ان اللحام مظبوط، ونجرب الباور ونشوف. ده يعلمنا ان اي مشكلة في مقاومة استشعار التيار الباور بيفصل تماما، لان المسفت مش بيكون موصل بالارضي او بسالب المكثف. انا بتقابلني مشاكل في المقاومات دي، ان بتكون مقاومتها ارتفعت محترقة ومقاومتها بترتفع، وبالتالي الباور بيكون شغال وليد الانديكيشن شغال، ولكن عند توصيل للحمل الباور بيفصل.
دي مشكلة شهيرة بسبب مقاومة استشعار التيار. اتأكد ان البن خرج على المقاومة. تمام. طيب نقيس تاني. مظبوط، 4/10 اوم. مظبوط. اعتقد كده الباور وصل له سالب، وبالتالي ان شاء الله هيشتغل. تعالوا نشوف مع بعض. وصل السيريا برضو، وهنا الليدات وصل باور. بسم الله. الباور اشتغل على 15 فولت اللي كنا بنشحن عليها البطارية. طيب تعالوا نشوف مع بعض الجهد. اعتقد مفيش مشكلة غير المقاومة دي هي اللي كانت موقفة الجهاز. 15.6 مظبوط. طيب تعالوا نختبر مع بعض تيار الباور ده عالي، يعني بيخرج حتى 5 امبير. هنجرب هنا على لمبة بتسحب في حدود 7 امبير او 6 امبير، ولكن كان بيشغلها عادي. اللمبة السيريا. هنفصل اللمبة السيريا، نوصل كابل الباور. نوصل بنسة الامبير، ونشوف التيار المسحوب من الجهاز. بنسة الامبير دي عملنا عليها تعديل على البطارية وشغلناها ببطارية ليثيوم 50 ملي امبير، وشغال من 15 يوم تقريبا بدون شحن. يوميا بستخدم البنسة دي في الشغل، وحتى الان ما ظهرتش علامة البطارية. اللي محتاج الفيديو ده هسيب لكم رابط ليه في الوصف. طيب هنوصل الباور، كابل الباور اهو. وصلنا باور، الجهاز اشتغل. تعالوا نوصل اللمبة. اللمبة دي 140 واط، تسحب تيار عالي جدا. تعالوا نشوف مع بعض هتشتغل ولا لا، عشان نتأكد من سلامة مقاومة استشعار التيار. والأمبير معانا هنا. تمام. وزي ما حضراتكم شفتوا هنا 8 أمبير أو 7 أمبير أهو، 7.5 أمبير. إذا الجهاز اشتغل وبكامل قدرته، وتجربة كانت مفيدة. عرفنا مقاومة استشعار التيار ممكن توقف عمل الباور بالكامل وما يكونش فيه أي مشكلة، وكمان ما كانتش محترقة. أتمنى تكون تجربتنا النهاردة تجربة مفيدة، ومنتظر أسئلتكم في التعليقات، وعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، ونقول لكم سلام.